السلام عليكم، مرحبا بكم في ma chaîne recettes faciles de عسلة. اليوم راح نديرو معنا مع بعض une génoise وراح نقصرو كامل على les secrets ديالها. راح نقول لكم على les secrets تاع la génoise باش تنجح لكم، باش تجيكم طالعه ما تهبطش، كامل les défauts اللي ما لازمش ديروهم. واش نسحقوا في la génoise؟ عندنا toujours 3 ingrédients، عندنا la farine، le sucre والبيض، وعندنا bien sûr la vanille و la pincée de sel. بصح هاد les 3 ingrédients هما le plus essentiel. Mais اليوم كي راح نديروها au chocolat نزيدو لها الكاكاو. La mesure اللي نزيدوها كاكاو نقصوها من الفرينه، هذه دائما قاعدة تاخذوها. عندنا ندخلو في les ingrédients، les mesures. عندنا 130 غرام فرينه و30 غرام كاكاو مع نص مغرفه تاع la levure، نغربلوهم ونديروهم مع بعض. عندنا 150 غرام سكر، عندنا 5 بيضات، وعندنا la vanille و pincée de sel. هادو دوك نبداو البيض. Pour les œufs اللي خرجتهم فريجيدار، ماذا بها تحطوا في ماء سخون باش يدفى البيض، باش la génoise تطلع. هذه la première astuce باش البيض يطلع لكم تمتم مع السكر. دوك نديرو le sucre البيض، نديروهم يطلعوا مع la pincée de sel وشوية تاع la vanille، ودوك نوريكم كيفاش. قبل ما نبداو في la génoise، bien sûr نوجدو le moule ديالنا. هذا le moule تاع 20 سنتيمتر. واش نديرو؟ نجيبو papier sulfurisé هكايا، نطبقوه على 4، نقلبو ال moule ديالنا ونقيسو à peu près باش نقطعو، نزيدو نقطعوه هكذايا. هذا باش نديروه في القاعده. Voilà، شوف هكذايا راح نقطع انا هنايا. Voilà، نقطع هكذايا. نحصلوا على هذه الدائرة باش نديروها هنايا في le fond تاع le moule ديالنا. هنا الا ما كانت شوية كبيرة نزيدو نقصوها. Voilà هكذايا. Voilà هكذا يجي. دوك واش ندير؟ نحي ال papier قبل، ندير الزبدة كامل هنا، même هنا في le fond ندير شوية زبدة ونديرو نسوبوديرو بالكاكاو، نفرشو le moule تاعنا بالكاكاو. Parce que علاش؟ هادي c'est une génoise au chocolat، باش ما كي نقلبوها ما تجيناش هذاك le blanc تاع la farine. Voilà، شوفوا انا ني سوبودريتو، باش نوريكم برك الطريقة. ديروا هنا شوية كاكاو وضربوا هكذا le moule ومشوا الكاكاو كامل هكذايا tout autour. كي تكملوا فرغوه ديروه في طبسي ولا في غرفيه. Voilà، وهنايا راني درت شوية زبدة برك، ما كثرتش. دوكا نفرشوا le papier ديالنا هكا باش تضمنوا كي تجو تقلبوا، تضمنوا surtout les débutantes المبتدئات، تضمنوا ما تلصق لكمش هنا le fond. هنا ساهل نقدروا نواسوها بالموس، بصح le fond هو اللي صعيب. ساعات من داك تلعبها لنا تلصق la génoise، خفيفة بزاف la génoise. صافي بهذه الطريقة راكو ضامنين باللي la génoise تاعنا مش راح تلصق. دوكا نبداو في la préparation تاع la pâte. راني درت الحبيبات تاع البيض، نديرو une pincée de sel وندير la vanille ونديرو السكر. انا بيد ما راني قبل ما نوجد la pâte رحت شعلت ال four، لازم ال four يكون سخون نشعلوه بيد ما رانا نوجدو في la pâte ديالنا. Voilà راني كملت. شوفوا شو لازم كيفاش نتحصلوا عليها. وال geste هذاك اللي كنت كي صورت لكم بال batteur كنت ندير هكذايا. صدقوني هاد ال geste يطلعها لكم تمتم. انايا même pas 3 minutes طلعت لي la génoise مع اللي كان البيض دافي. تميلوا هكذايا le récipient ديالكم وديروها هكذا. هاد ال geste راح يسرع في الهواء اللي يدخل للبيض. Voilà، هذه هي، هكذا لازم تكون la génoise تاعكم. دوك نبداو نديرو الفرينة والكاكاو et tout. Voilà، c'est très important، لازم يكونوا مغربلين الكاكاو والفرينه، لازم، c'est obligatoire باش تدخلي لهم الهواء وتابسوربيهم تمتم la pâte. Voilà، نبداو نديرو غير بالعقل هكذا، نديروها على واحد 3 fois ولا 4 fois ونبداو نطلعو ونهبطو هكذا. لازم تكونوا عندكم la patience في la pâtisserie، sinon الا هبطت هاد la mousse، la génoise تاعكم elle est ratée. لازم la mousse تقعد هكذايا. Voilà، واش نديرو؟ نجبدو من التحت، من ال fond، شغل on plie، شغل on plie هاد le mélange، شغل نطبقو فيه. Voilà، هكذايا parce que الفرينة تهبط كامل تحت. معليش الفيديو الا جا طويل، mais obligé، لازم باش نوريكم كامل les astuces، نوريكم غير بالعقل كيفاش la génoise تنجح لكم. هذه هي. دوكا نزيدو دفعه واحدة اخرى تاع الفرينة. Voilà، ونزيدو هكذايا. دوكا انا نكوبي la vidéo باش ما تجيش طويلة بزاف، وكي نكمل كامل la farine راني نولي لكم. Voilà، راني كملت كامل. دوكا نديروها في le moule تاعنا هكا. Voilà، شوفوا la mousse ما لازمش تهبط كما قلت لكم. Voilà، شوفوا la mousse ما لازمش تهبط. Voilà، ديروها كامل. Voilà، هاد les marises يساعدو مليح مليح parce que le mélange ما يقعدلناش بزاف، نكملوه كامل في السنيوه ديالنا، في le moule ديالنا. Voilà، واش نديرو دوكا؟ نخبطوها زوج خبطات ولا ونديروها دوكا في ال four. دوكا ال four ديالي انا راهو سخون، دوكا نقصلو 180 ونخلوها طيب. والسر الثاني، jamais jamais نحلو على la génoise حتى يجوز عليها 30 حتى 40 دقيقة باش نحلو ونشوفوها الا بدات طيب ولا لا. لا، la première demi-heure، 40 minutes، jamais تحلي عليها، تخليها حتى تشد روحها. Elle est très très fragile la génoise. دوك بعد نص ساعة شوفوا j'ai piqué هاد المطرق تاع الشوا وشوفوا واش لقيت، مازالت la pâte ما طابتش. دوك نعاود تغلقت عليها ونخلوها واحد 5 minutes حتى 8 minutes. Voilà، la génoise تاعنا راهي طابت. شوفوا كي تدخلوا هكذا ويخرج ناشف، c'est bon، صافي راهي طابت. دوك نخلوها تحبس شوية ومن بعديك نقلبوها ونحوها من ال moule، نخلوها واحد 5 minutes ترتاح. Voilà، دوكا راني قلبتها. تنحى facilement. Voilà، دوكا هاد le papier نحوه بالعقل. هاي سخونة فيها les fragiles، غير بالعقل. Voilà، دوكا la génoise تاعنا واش نديرو لها؟ نخلوها تبرد، لازم تبرد totalement باش نقدروا نقسموها وتجينا régulière. دوكا واش ندير؟ نحطها فوق هاد ال grillage، شوفوا كيفاش جات. Voilà، دوكا نحطها فوق هاد ال grillage ونحطها في ال courant d'air باش تبرد carrément. لازم vraiment تكون bien froide باش كي تتقسم يجوا les cercles هادوك يجوا très très réguliers. شوفوا هنا هاي بردت تماما. شوفوا كي تبرد شحال تشد روحها bien. دوكا واش نديرو؟ دوكا نقطعوها على ثلاثة. عندنا هذه الطبقة الاولى والطبقة الثانية. قبل ما نقطعوها عندنا لازم نديرو علامة لهنا باش كي نديرو المونتاج تاع الكاطو ديالنا ما يجيناش معوج. نعاودو نحطوهم في نفس البلاصة اللي كانوا هما من قبل. دوكا نقطع voilà، نروحو قباله ودوروها chaque fois هكذايا. ما تقطعوش directement تروحوا هكذا، لازم كي المنشار شو رانا نقطعو في حطبه. Voilà voilà، هذه هي الطبقة الاولى. شوفوا كيش جات. دوكا نروحو للطبقة الثانية. نروحو غير بالعقل دوكا هكذا حتى نكمل الطبقة الثانية. Voilà راني كملت الطبقة الثانية. شوفوا هايك، نعاود نرجعهم باش نقول لكم باش نوجدوا le sirop اللي راح نشربوا به هاد la génoise ديالنا. كي بعد ما قطعنا la génoise ديالنا عندنا زوج حوايج نوجدوهم. عندنا le sirop اللي راح نشربوا به la génoise كما قلت لكم، وعندنا la crème اللي راح نديرو يعني نقرنيو بها هاد le gâteau. C'est une décoration très très simple، وبعد نتوما والابداع ديالكم. انا نعطيكم هاد la décoration la plus simple. دوكا واش نديرو لل sirop؟ نجيبو كاس كبير تاع ماء دافي، كاس كبير 300 مليلتر تاع ماء دافي، نديرو فيه مغرف كبيرة تاع نسكافي، هذه قهوة سريعة الذوبان، ولا طيبوا presse تاع قهوة، presse تطيبوها وشنو قطعه، هذا ما كان. وعندكم زوج مغارف سكر كبار، واللي يحب الحلاوة فوق هذا الشيء يدير 3 مغارف، زوج مغارف بزاف. هذا نعيطوا نقولوا له un sirop à froid، هذا ما يطيبش، نطيبوه نوجدوه هكايا على البارد. وشنو الماء برك يكون شوية دافي على جال القهوة باش تذوب لنا تمتم. دوك نحركوه bien حتى يذوب لنا كامل السكر. Voilà، ومن بعد نوجدو la chantilly. Voilà بعد ما وجدنا هذه le sirop c'est bon، مع داب السكر ودابت النسكافيه. دوكا نوجدو la crème chantilly. واش نسحقو؟ نسحقو كاس شانتيي كبير هكذا تاع غازوز normal، وكاس حليب بارد bien glacé، عندنا 50 غرام تاع شوكولا، وعندنا مغرف كبيرة تاع شوكولاتة الطلي. Bon هذه اللي ما عندهاش شوكولا تاع الطلي دير طابليطه complète تاع شيكولا، يعني معناتها 100 غرام تاع شيكولا. هذه هي. دوك نبداو نوجدو la chantilly تاعنا. بيت ما نطلع la chantilly ندوب الشوكولا هذه في ال micro-ondes تمتم على شحال من ضربه، تحلي وتغلقي plusieurs fois باش ما تحرقلكش، و chaque fois تحركي. Voilà دوكا نديرو la chantilly. هذه هي كاس شانتيي بكاس حليب بارد، ونطلعوها normal le plus normal du monde. بعد ما طلعنا la chantilly تاعنا شوفوا كيفاش طلعت bien ferme. دوكا نزيدو لها le chocolat اللي ذوبناه. Voilà شوكولا اختاروا الذوق اللي حبيتو. هذه هي، نزيدو الشوكولا هذه à tartiner تعطي لها un goût هايل بنين gourmand. حبيت برك نقول لكم على la génoise، تحبوا تزيدوا ال moule يكون كبير، كل ما تزيدوا حبه بيض تزيدوا 30 غرام فرينه و30 غرام سكر. كل حبه بيض تقابلها 30 غرام فرينه و30 غرام سكر. Voilà دوك نضربوا كلش ونرجع لكم. Voilà la crème تاعنا راهي وجدت، شوفوا. دوكا نبداو في المونتاج تاع le gâteau. دوك باش ديروا المونتاج نديروه على كرتونة كيما هذه، هذه تتباع عند اللي يبيعوا دوزان ال gâteau، elle est disponible. Bon، وعندنا نسحقوا une poche à douille كيما هادي. دوكا واش نديرو؟ نحو هادوما، نحطوهم sur le côté ونبداو نديرو le sirop هكذا هكذايا. Voilà، كامل تنبيبيو مليح le gâteau ديالكم. والقهوة صدقوني تمدلو un très bon goût لل gâteau. قهوة مع الشوكولا يتفاهموا، عندهم le même effet déjà على الانسان، على المخ. Voilà، كي نمسو هكا نزيدو شوية. Voilà، دوكا انا هذه القاعدة الاولى، قاعدة اللي مبلاطيه من تحتها. Voilà، هذه انا نخدمها هي الاولى ونحطها بجهة. هذه هي، وهذه هي اللي تكون bombée، نقلبوها للتحت. Voilà، هذه هي، انا نخدمها هذيك هي الاولى باش تاخذ وقتها في التشراب. ما نحبش نشربها على الوجه باش ما تكونش مشمخه. دوكا نمبيبيو دوكا هكذا فوق هذه اللي نحطو la crème et tout. Voilà، دوكا نشربو ونمسو، شوفوا le gâteau تاعنا لا تشرب، خاصو شوية برك. Voilà، c'est bon. دوكا نعمرو la crème في la poche تاعنا، وهاد القطرات اللي يهبطوا منو من نعاودو نشربوهم داخل الكاطو ديالنا. دوكا واش نديرو؟ نديرو هكذا برك les boules. هكذا كامل tout autour. دوكا حتى نكمل الداخل كامل. دوكا راني كملتها كامل الوسمو. دوكا نحوسو على هذاك le cran اللي درناه، ديك الفتحة اللي درناها هاي ليك، ونحوسو منا تاني على الفتحة هذيك. Voilà، هاي ليك، هاي الفتحة. Voilà، نحطوها معاها سوا سوا. Voilà، دوكا نزيدو نمبيبيو ال gâteau la deuxième étage هدايا. دوك بعد ما كملنا le deuxième étage، دوكا نخدمو نبلاسيو هادية la dernière الطبقة الاخرى. Voilà، شوف كيفاش تجي. دوكا تاني نزيدو نديكوريوها، دوك كل وحده والديكور تاعها كيفاش تحب. انا ما حبيت حاجة simple. Voilà، voilà voilà، حاجة toute simple. وبعد نتوما كل وحده والابداع ديالها واش تحب دير. دوكا مازال ما كملناش، دوكا نزيد نسوبودريو شوية بالكاكاو، واللي تحب دير chocolat fondu تجي دير. دوك تشوفوا كيفاش ندير لها. Bon، انا واش درت pour une décoration، ذوبت شوية شيكولا، شوية مع شوية حليب، واحد المغرفه تاع حليب، ودوكا نديرو لها هكذايا. Voilà، باش تهبط لنا هكذايا كامل tout autour. تنكملو كامل ساير داير الكاطو ديالنا. واش نزيدو دوكا؟ نزيدو نسوبودريو بالكاكاو، voilà هكذايا شغل genre tiramisu، voilà. يجي بنين بزاف بزاف هاد الكاطو. شو il est simple، ما فيه حتى زعما حاجة les fruits ولا، بصح il est très gourmand، très très gourmand، بنين بزاف. Voilà ها وليت الكاطو ديالنا. دوكا واش نديرو؟ نحطوه في الفريجيدار، نخلوه يبرد، لازم يبرد مليح مليح، ومن بعد نقسموه وتشوفوه كي نقطعه لكم تشوفوا كيفاش جا. Voilà ها le gâteau تاعنا كي قسمتوه برد bien. Voilà دوك نقسم لكم. بنين بزاف وخفيف، خفيف بزاف بزاف.